حبوباتي زوينه. الزاز اللوز كيف خليتي capot عمر ولا باقي؟ واش دخلتي للمحل نجي ناخذها؟ مرحبا بك الزوينة ديالي، على راسي وعيني، اجي مرحبا. والله القسم عرفتي nouvel arrivage اللي داخل هاد المرة هادي، ما نكذبش عليكم، فن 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 فن. انا ما غنبارطاجيش كلشي باش ما ندوخكمش، وانما نتوما كيعجبكم بارطاجيو كلشي باش كتعزلوا على خاطركم، ولكن لا، ضروري غنديروا لكم شوية شوية شويه. نتوما ديروا لي ديك القناص، خلاوها الناس، صيدوا واش بغيتو. مرحبا بكم. وهنا قلتي لي capot واش عمر؟ capot ما نكذبش عليك، خلينا يلا غادي يعمر، يلا غادي يبدا شويه. الناس اللي باغيين يكريو سيروا دابا استافدوا، والله ما كاين غير 500 600، غتزيدي واحد شوية غير السيمانة الماجيه غادي تسمعي 1200 1500 وهي غاده. وتا الناس بداو كيتزادوا تما. الناس ديال الباراسولات، شريو باراسولات ديالكم، شريو كراسة ديالكم، حيت انا اول مرة كنشوف parasol 60 درهم 70 درهم وكيخنزر فيك وشوفي خودي ولا ما تاخديش. المهم الناس اللي عزيز عليهم زعما يتهلاو في راسهم، هذه هي الوقيته باش تهلا في راسك، اما من بعد راه كتولي غير ملاغه، باش ما نكذبش عليكم.